الله يبارك ما شاء الله. هي البورش الحنينه 718 Cayenne GTS Porsche. اللهم صل وسلم عليك يا رسول. 196,000 تقريبا، 4 ملاير ونص. صلي على رسول الله واضرب الله يدعم اخوك. من مدينة أوفنبورغ أحييكم، السلام عليكم، صلوا على رسول الله. جبناكم للبورش، عاونوا لا يشارجيو électricité Cayenne S Porsche، Porsche 911 تيربو، 718 Cayenne GTS، 911 Cayenne S. لازم حتى نقرا واش من الطوموبيل، والله ما نعرفها. 911 تيربو، وهذه 718 Cayenne GTS، وهذه Macan. يا محايلك، اللهم ارزقنا الحلال. وهذه Porsche hybride، هذه électricité يا العزيز، Cayenne SE hybride. صلي عليه البورش، صلي على رسول الله. ان شاء الله ربي يرزقكم كاع الحلال، يرزقكم كاع وحده وحده. الله يبارك ما شاء الله. راهي غير اللي تقول خذها بعدي لليه. ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم ارزقنا الحلال وربي يفتح علينا من رزقه. المهم البورش الهضرة فوق المليار، Porsche Zentrum أوفنبورغ، وصلي عليه تربح. من مدينة أوفنبورغ أحييكم. اكتب هذه عرفت تعرف وين راني. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه. البورش القوة تتكلم، 196,000 أورو، الهضرة فوق 5 عروق ولا 4 عروق ونص. اللهم صل عليك يا رسول الله. إن شاء الله ربي يرزقنا الحلال. 125,000 أورو. ما تعرفش كاع ربي منين يرزقك، دائما قول يا رب. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه. ما شوف ما شاء الله، شوف مع الخريف او بدا. المهم تضربونا ال like، صلوا على رسول الله، اشتركوا معنا، وربي يحميكم ويحفظكم، يعطيكم ما تتمنوا. هي البورش الحنينه 718 Cayenne GTS حبيبي ما شاء الله. اللهم ارزقنا الحلال، صلوا عليه. الله يبارك ما شاء الله. اللهم ارزقنا الحلال. 911 كايان. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. يضرب الله يقدع عم خوك. 196,000 تقريبا، 4 ملاير ونص. صلي على رسول الله ويضرب الله يدعم خوك. بورش، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلي عليه. اروح تسيح معانا يا محاينك، اروح تشوف القوة تتكلم. اللهم ارزقنا الحلال وربي يعطينا من خيره. الله يبارك ما شاء الله. صلي عليه ويضرب لك دعم خوك. صلي على رسول الله واضرب الله دعم خوك. بورش 718 كاين، 118 ألف كيلومتر، 118 ألف أورو على كيلومتر. افتح الأخضر من اللور يا محانك راح تطير. GT صلي عليه ويضرب الله يدعم خوك. صلى على رسول الله. 540 PS، 119,000. بورش 911 تيربو. صلى عليه ويضرب الله. بورش، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلي عليه. اروح تسيح معانا يا محاينك، اروح تشوف القوة تتكلم. اللهم ارزقنا الحلال وربي يعطينا من خيره. الله يبارك ما شاء الله. صلي عليه ويضرب لك دعم خوك. صلي على رسول الله واضرب لك دعم خوك. بورش 718 كاين، 118,000 كيلومتر، 118,000 أورو على كيلومتر. افتح الاخضر من اللور يا محانك راح تطير. GT صلي عليه ويضرب الله يدعم خوك. هي البورش الحنينه 718 كاين GTS حبيبي ما شاء الله. اللهم ارزقنا الحلال. صلوا عليه.